عرفتي اليوم شنو جبت لكم؟ دوبلكس فيه 200 متر في R+2، مدينة الجديده، حي السلام. شوف، ما غتلقاش بحالو في السوق، والثمن ديالو نسبقوا لكم دابا اللي هو ثمن très très bonne affaire، 98 مليون. تفضلوا معايا. تبارك الله، ما شاء الله، تحفة فنيه. شوف الالوان كيفاش مناسقين. بطبيعة الحال غتباع بدون اثاث. اذا الطبقة الاولى فيها 100 والثانية فيها تقريبا 100، وعندكم la cour نوريها لكم، la salle sport، espace sport. شوف، ما غتلقاوش في حالها مره. الثمن ديالها هو 98 مليون. كنلقاو الصالون على الدخله، كنلقاو هنايا واحد l'hall هو هذا، قدامه salon européen اخر. شوفوا هاد الدروج ديال الهبطه كيفاش دايرين، تبارك الله ما شاء الله. اذا هنا كنلقاو salle de bain، اكرمكم الله، وهنايا chambre الاولى، وكاين تحت جوج les chambres. تبارك الله ما شاء الله. نهبطو نشوفو لتحت هو كذلك. اجي معايا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، غير ال finition ديال الدروج، ال décoration كيفاش مديوره، تبارك الله ما شاء الله. صراحة الثمن فيها جد جد مناسب، زعما اللي ما بغاش يزعم. oh là là. اذا هنا كنلقاو table à manger، هنا كاين جوج الغرف finition وحده، هذه ما نقدرش نوريها لكم من داعي الخصوصية، ولكم اختها تماما كاع نقدر نقولوا chambre الاخرى احسن منها كاع. تبارك الله ما شاء الله. هنايا salle de bain اكرمكم الله، وهنايا جليسه نقدر واحد يرجع espace sport، وهنايا البالكون اللي هو هذا. اذا هادشي اللي كاين الاخوان، كان معكم انس، الرقم ديالي هو هذا. تبارك الله عليكم.